أغاني زفاف الأمير الحسين بن عبد الله الثاني، بداية بنجم السلمان انتهاء بأبرز النجوم العرب ونجوم العالم العربي والأردني. أغاني زفاف الأمير حسين مع اقتراب الحدث الأكبر والأضخم في المملكة الأردنية الهاشمية، حفل زفاف الأمير الحسين بن عبد الله الثاني ولي العهد الأردني على الآنسة رجوة بنت خالد آل سيف، المقرر في الأول من شهر حزيران القادم. وما زالت تتجهز دولة الأردن لهذا الزفاف الملكي الضخم الذي سيضم عدد كبير من الشخصيات المهمة ورؤساء الدول والعائلات الملكية والأقارب، كما سيقام الزفاف في قصر زهران بعمان. وبمناسبة حفل الزفاف أطلق عدد من النجوم الأردنيين والسوريين مجموعة من التهاليل وأغاني زفاف الأمير حسين على رجوة، معبرين عن فرحتهم وسعادتهم بهذا الزفاف الملكي الضخم. كما تضمنت أغانيهم كلمات تدل على الفرح وسعادة الشعب الأردني بهذه المناسبة الكبيرة والعظيمة التي ستشهده المملكة في الفترة القادمة. ويعد زفاف الأمير الحسين هو ثاني زفاف هذا العام، وننوه أن العديد ممن يشرفون على تجهيزات حفل زفاف الأمير حسين بن عبد الله على الآنسة رجوة، بأن حفل الزفاف يمكن أن يتشابه مع زفاف والده الملك عبد الله الثاني على الملكة رانيا لعام 1993. كما يبحث الكثير من الناس في الوطن العربي عامة والمواطنين المقيمين في الأردن خاصة عن الأغاني والتهاليل الذي ستقدم في حفل زفاف الأمير الحسين لسماعها والشعور بالفرح والسعادة بمناسبة زفاف أميرهم، متمنين لهم السعادة وحياة مليئة بالحب والفرح. ودعونا نقدم لكم متابعينا الكرام أغاني زفاف الأمير حسين بن عبد الله الثاني على الأميرة رجوة السيف التي ستقدم في حفل الزفاف الملكي، حيث نالت على إعجاب كل من سمعها لأنها عبرت عن فرح الناس وسعادتهم التي لا توصف في الأردن خاصة وفي العالم العربي عامة وفي العالم أجمع. الأغاني المقدمة لحفل زفاف الأمير الحسين على الآنسة رجوة: أغنية زفة الحسين للفنان الأردني نجم السلمان. ونشر عدد من النجوم الأردنيين مجموعة من الأغاني المقدمة لحفل زفاف الأمير الحسين على الآنسة رجوة آل سيف. فقد أطلق الفنان الأردني نجم السلمان أغنية بعنوان زفة الأمير الحسين بمناسبة قرب زفاف ولي العهد. وفيما يلي أغنية زفة الأمير حسين لنجم السلمان مع الكلمات: لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. أميرنا عريسنا ومتهني، أميرنا عريسنا ومتهني، وتزيني يا بلادنا تزيني، وتزيني يا بلادنا تزيني، وأشوف حسين والتاج على جبينه، قمر ومنورة رجوة على يمينه، وأشوف حسين يا محلى ملبوسه، ويحاكي أمه وعينه على عروسه، وأشوف حسين يا زين هالطلة، فرحتنا من فرحة سيدي عبد الله، ويا صلاتك يا محمد واسم الله على الأمير الحسين. كما أطلق الفنان عيسى السقار أغنية بعنوان زفة الأمير حسين بمناسبة زفة سمو الأمير الحسين ولي العهد الأردني من الآنسة السعودية رجوة آل السيف، معبرا عن مشاعر الفرح والسعادة التي لا يمكن وصفها، مضيفا أن هذه الأغنية هي أقل ما يمكن تقديمه بهذه المناسبة الجديدة، حيث نشر السقار عبر صفحته على اليوتيوب مقطع من الأغنية، وجاء في مقدمة كلامها: وإحنا نوينا على الفرح ويا ناس صلوا على النبي، عريسنا زين العرسان الأمير حسين، بدنا نفرح لك بدنا نغني لك، محلى هالفرحة على جبينك، عرسك يا الغالي يا الأمير حسين، زغروتة بدنا من أمك يا أم حسين. وقام الفنان الأردني حمدي المناصير بإطلاق أغنية بعنوان زفة الأمير حسين بمناسبة قرب زفاف الأمير الحسين بن عبد الله الثاني ولي العهد الأردني، وكتب في بداية الفيديو: إهداء إلى صاحب السمو الملكي
الأمير حسين بن عبد الله ولي العهد. وفيما يلي الأغنية مع كلماتها: يلا نغني له للأمير حسين، قوم افرحي له يم حسين، قوم افرحي له، يا ريت مبارك للأمير حسين، يا ريت مبارك. أغنية زفة الحسين للفنان حمدي المناصرة. فيما أطلق الفنان السوري حمود وعبد الرازق الجبوري أغنية مبروك للأردن احتفالا بزفاف الأمير حسين ولي العهد، بينما نشر الفنان علاء عبد المجيد أغنية وكربي زنارك يم العريس بمناسبة الزفاف الملكي احتفالا بولي العهد الأردني الأمير الحسين تحت شعار هاشتاج نفرح بالحسين. أغنية مبروك للأردن الفنانين السوريين حمود وعبد الرازق الجبوري. أغنية اكربي بزنارك يم العريس للفنان علاء عبد المجيد. يذكر أن الديوان الملكي الأردني قد أعلن موعد الزفاف الأمير الحسين بن عبد الله الثاني من خطيبته رجوة خالد السيف في الأول من حزيران لعام 2023. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.